السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس هذا ونبداو على بركه الله. دونك عطاونا سوا ا و بي دو زونسومبل نون فيد. لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا ديمونطري كو ا يتانكلي دون بي يتيكيفو ا l'ensemble des parties de A est inclus dans l'ensemble des parties de B. هاد لا كيسيون الاولانيه راه فايت درتها معاكم في البارتي تاع رجعوا للكل غادي تلقاوها. انا نوريها لكم. هي هو هاد لابليكاسيون هذا، غير هنا عطاونا او اي اف وتما في داك ليكزيرسيس عطاونا اي بي. دونك هاد لا كيسيون هادي راه فايت درتها معاكم في البارتي تاع لي زونسومبل دي بارتي دان اونسومبل. مزيان. دونك نمشي معاكم لا كيسيون الثانيه. مزيان. في لا كيسيون الثانيه قالوا لنا مونطري كو، دونك غندير هنا مونطرون كو بي دو ا انتر بي تيكال شنو؟ بي دو ا انتر بي دو بي. بغيت نمونطري هنا ليغاليتي، سيتادير شنو خصنا نمونطري؟ سيتادير شنو خصني نمونطري هنايا؟ خصني نمونطري بان pour tout x un ensemble، خصني نمونطري بان x appartient ل p de a inter p est équivaut à x appartient لهاد l'ensemble هذا. مزيان. دوك غنحاول نطرق باش نمونطري هاد ليغاليتي خصني نمونطري هاد لونسومبل هاد ليكيفالونس. دونك غنبدا من هادو وغنبقى غادي بلي زيكيفالونس سكسيف نوصل لهادو. اون x appartient ل p de a inter p. زين نمشي معاكم باش نفهموا هادشي مزيان. نرجع معاكم لهاد البارتي هادي. دابا غنمشي نطبق هاد لا ديفينيسيون هادي. دابا عندي بلاصه اكس كاينه تما ا وبلاصه او كاينه ا انتر بي. دونك اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس يتانكلو دون شنو؟ ا انتر بي. ما درت هنا والو، غير ابليكيت معكم هاد لا ديفينيسيون هادي. مزيان. هاد ليكيفالونس هاهي. اش كتعني بان اكس يتانكلو دون ا انتر بي؟ كتعني بان اكس يتانكلو دون ا اي اكس يتانكلو دون بي. ونرد الاولى واش عندي هنا ليكيفالونس. نشوف هاد لابليكاسيون هادي واش الا كانت اكس يتانكلو دون ا اي اكس يتانكلو دون بي، دونك اكس يتانكلو دون لانترسيكسيون هادي راه صحيحه. و الا كانت اكس يتانكلو دون لانترسيكسيون دونك راه هادي صحيحه. دونك عندي ليكيفالونس. مزيان. اش كتعني هادي؟ غادي نمشي نابليكي عليها لا ديفينيسيون. دابا بلاصه ا عندي اكس وبلاصه ا كاينه او. دونك اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس راه ابارتيان لونسومبل دي بارتي دو ا. هاد الاي هي وكتعني هادي بان هاد لونسومبل اكس مالها راه ابارتيان بويسكو اكس يتانكلو دون بي، بمعنى اخر اكس ايتيون بارتي دو بي. هنا عندي ليكيفالونس لان ما درت والو، غير ابليكيت هنا حيت هاد لا ديفينيسيون فيها ليكيفالونس هنا. مزيان. دابا هاد لونسومبل اكس ابارتيان ايتيون بارتي دو ا اي ايتيون بارتي دو بي، بمعنى اخر هاد اكس راه ايتيون بارتي تاع الانترسيكسيون حيت كاينه هنا هاد الاي هادي. دونك اكس appartient ل P de A
انتر بي دو بي. دونك هنا مونطريت هاد ليكيفالونس بوغ توت اكس. دونك شنو دونك عندي ليغاليتي دو بي دو ا انتر بي اتيكال شنو بي دو ا انتر بي دو بي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معاكم لا كيسيون الثانيه. التالتة قالوا لنا نمونطريو داك هاد لانكليزيون هاد. دونك ندير هنا مونطرون كو les parties de A union les parties de B. هاد l'ensemble راه يتانكلو dans les parties تاع l'union. سيتادير اشنو خصني نمونطري؟ اشنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ سيتادير اشنو خصني نمونطري؟ قلت هنا مونطرون كود بمعنى اخر اش كتعني هادي؟ اشنو خصني نمونطري هنايا؟ خصني نمونطري بانه pour tout x on شنو؟ لا pour tout x شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان شنو كتعني هاد لانكليزيون؟ بانه الا كان x ابارتيان لهاد لينيون راه امبليك ابارتيان لهاد البي هادي. دونك x appartient P de A union P de B implique. حيت عندي هنا بغيت نمونطري غير لانكليزيون دونك يكفي انني نمونطري لامبليكاسيون بان x رايتيون بارتي تاع A union B. on باش نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا غنطلق من هادي ونوصل لهادي. مزيان x appartient ل P de A union P de B. عندي x appartient عندي هاد x هادي appartient لينيون بمعنى اخر اش كتعني؟ بان x راه يتني ليمون دو P de A و علاش او؟ لان عندي هنا لينيون و x يتني ليمون دو P de B implique. شنو هي المعنى تاع هادي؟ x est une partie de A معنى اخر x راه يتانكلو دون A و x يتانكلو دون B. يلا تبعوا معايا فيكم دابا. عندي x يتانكلو دون A و x يتانكلو دون B. دوك اش ممكن نقول هنايا؟ دونك هاد الاكس هادي راه غتكون نيتيون بارتي معنى اخر غتكون انكلو دون لينيون. هادي راه لانكليزيون هادي اكس انكلو دون ا و اكس يتانكلو دون بي راها امبليك بان x est inclus dans l'union. مزيان implique. ردوا البال هنايا راه عندي غير لي زامبليكاسيون. فين كاين دابا المشكل هنا؟ لان علاش هنا ما قالوش نمونطريو ليغاليتي؟ علاش؟ لانني ما عنديش الحق نرجع من هنا لهنا. مع هاد لامبليكاسيون هادي باش نرجع من هنا لهنا يفوس، ولكن عندي لامبليكاسيون ندوز من هنا لهنا. اش ممكن نقول هنايا؟ دابري لا ديفينيسيون تاع لونسومبل تاع لي بارتي غنقول بان اكس عندي اكس يتانكلي دون هاد لينيون
دونك اكس راهي تاني ليمون من اخر اتيون بارتي تاع ا يونيون بي. دونك انا مونطريت هاد لامبليكاسيون، انطلقت من هادي وصلت لهادي. دونك اش ممكن نقول هنايا؟ دونك هاد لانكليزيون اي فري. نمشيو لا كيسيون الاخرى. قلنا في هاد لا كيسيون اطون واش هاد ليغاليتي صحيحه. السؤال واش هاد ليغاليتي هادي اي فري. اشنو مونطرينا في لا كيسيون بتيتا؟ شنو مونطرينا بان هاد لانكليزيون هذا اي فري، ولكن هاد لانكليزيون هاد لونسومبل ولا هاد لونسومبل دي بارتي راه ني با انكلو دون هاد لينيون تاع لي بارتي. هاد لانكليزيون هذا اي فري، هو اللي مونطرينا في لا كيسيون ا، ولكن هاد لانكليزيون هادي ما صحيحش. احنا نعطيكم كونتر اكزومبل. اون برون، لاحظوا معايا الا خديت لونسومبل ا، الا خديتها سانغلوطون فيها إليمون بتيتا، وغناخد بي فيها ليليمون بتيت بي. غنمشي نقلب على هاد لينيون هذا وغنقلب على هاد لونسومبل هذا وغنشوفوا واش عندي هاد لانكليزيون هذا. غنلقاو بانه راه ما صحيحش. دونك راه ما عنديش، بويسكو هاد لانكليزيون اي فري ولكن هذا ما صحيحش ديما، دونك راه ما عنديش ليغاليتي. علاش؟ لان كاين المشكل في هاد لانكليزيون هاد لانكليزيون هذا ما صحيحش ديما. هانتوما غتشوفوني. غنمشي نشوف هاد لونسومبل هذا. الوغ دونك شنو هما لي بارتي دو ا؟ لي بارتي دو ا كاينه لونسومبل فيد وكاينه لونسومبل ا. هادو هما لي بارتي دو ا في هاد الحاله. لي بارتي دو بي كاينه لونسومبل فيد وكاينه بي براسها. الوغ غنمشي نقلب على لينيون تاعهم. دونك بي دو ا يونيون بي دو بي. اشنو هما لينيون تاع هادشي؟ غنلقى هي لونسومبل فيد، لونسومبل ا اي لونسومبل بي. دونك هاد لينيون راه فيه 3 تاع لي زيليمون، لونسومبل فيد، لونسومبل ا ولونسومبل بي. هذا هو لينيون. نمشي نقلب على هاد لونسومبل هادي. اول حاجه غنقلب على لينيون اي اون عاوتاني. الا خديت هذه هي او هذه هي بي، غنلقاو بان لينيون هو هاد لو بير هذا ا بي. يونيون بي في هاد الحاله هما هادو. دونك اشنو هما لي بارتي تاع هاد لونسومبل؟ كاينه لونسومبل فيد، كاينه لو سانغلوطون ا، لو سانغلوطون بي، وكاينه هاد لونسومبل كامله اللي هي ا يونيون بي. شنو هي هاد لونسومبل ا؟ شنو هي هاد سانغلوطون ا؟ هي لونسومبل ا. سانغلوطون بي راه هي لونسومبل بي، وهنا زايده ا يونيون بي. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ هذه هي لونسومبل دي بارتي ا يونيون بي. دونك اش كتلاحظوا؟ واش هادو متساويين في هاد الحاله، في هاد لوكا هاد لي زونسومبل بجوج؟ اش كتلاحظوا بان كاع هاد لي زيليمون اللي كاينين هنا راه كاينين هنا. دونك راه عندي هاد لانكليزيون هذا اللي قلنا لكم صحيح، ولكن ردوا البال، هاد ليليمون هذا في هاد الحاله، هاد ليليمون هذا راه كاين هنا مي نابارتيون با لهنا. الا رديتو البال هذا يونيون بي ما كايناش هنا. دونك واش هاد لانكليزيون صحيح؟
لا. دونك واش عندي ليغاليتي؟ لا. دونك كونكليزيون غنقولوا بان علاش هاد ليغاليتي ما صحيحاش، لان اون جينيرال P l'ensemble des parties تاع A union P n'est pas inclus dans واشنو علاش قلت لكم في هذه الحاله دي علاش هذه ما صحيحاش، لان هاد ليليمون هذا كاين هنا مي لا رديتو البال راه ما كاينش هنا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم، تهلاو في راسكم.